بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. هذه التحضيرات رمضان، يعني نحي عليكم التعب في الكوزينة. هذو الفخاذ المحشيين، يعني تنحي عليك التعب في الكوزينة، من الموقف تاع الكوزينة بزاف. نجيبو ال cuisses تاعنا ون désosser ه من العظم هكذا مليح، ونتبعو العظم برك، نتبعو العظم وين جهة ونمشيو معاه باش نحيوه من les cuisses تاعنا هكذا. لازم يكون الموس تاعك ماضي، ويكون ال cuisse تاعكم ثاني يكون شايح، ما يكونش مبلول. تكوني غسلتيه قبل مليح وشيحتيه وخليتيه ينشف مده باش تخدميه، باش هكا يعاونك شوية. mais اللي يكون شوية مبلول راه ما يعاونكش. كنت تجيبي واش تجيبي باش تجيبي وقت باش انتي باش تنحي العظم من هذاك الفخذ تاع الدجاج. هكا تبعي العظم بالعقل ونحيه هكا العقل هكذا، ومن بعد حطيه وشوفي وين جا تكتل تاع العظم. شوية اللحم كان شوية ياسر، حليه بالعقل بالعقل بالموس هكذا باش ما يجيك الفخذ باهي ومليح. نحيه وعدليه هكا هكا وحطيه جهة هكذا. نحي هذاك الزيادة تاع اللحم الزايد هذاك، لازم تحلية شوية بالموس هكذا. نحي الشوائب تاع هذوك شوية، كان يكون الشحمه ولا يكون هكا الدجاج كش ما يكون فيه حاجة تنحيها، تخليهش. ما نزيدو العظم، نزيدو الفخذ الثاني هكا نحيولو هكذا، نمشيو مع الفخذ ونشوفو وين جهة العظم. désosser مليح هذاك العظم من الفخذ من اللحم باش يجي ال cuisse تاعنا يعني مليح. ما تقطعيش، ما تخليش الموس يعقب لك للجلده، باش هكا بالعقل برك. راني نزرب انا في الصورة باش هكا، باش يعني انا ندير بالعقل هكذا. تحكمي تنحي العظم ومن بعد ديري نفس الطريقة، تحكمي تحطي فوق طاولة العمل تاعك، تشوفي التكتلات هذوك تاع اللحم اللي زايدين تحليهم وتجيبيه هكا، وتجيبيه هكا. ومن بعد درك تجيبيه تحيلو هكا الزيادة هذيك ولا الشحمه ولا حاجة، تنحيه تما تفرزيه مليح، نحيلو هذوك الشوايب. من بعد دوك تجيبيه هذيك marinade هذيك ديريها له، ديري له شوية زيت، ملح، فلفل كحل، زنجبيل، توابل اللحم، توابل تاع الدجاج، وثوم بودره. يكون الثوم يعطي بنه مليح، وزنجبيل للدجاج هكذا. ها هما هكا. وتجيبي الاله هذه المطلقة هذه تاع اللحم، ديري بها marteau هذا تاع اللحم، ديري به خبطيه اللحم باش يجيك، يعني ما يجيش، باش يجيك الفخذ تاعك مليح هكذا. تعدليه مليح بهذه الطريقة هذه، وديري زوج ساشيات، وحده منا وحده منا من تحت، باش هكا ما ديريش مباشرة على اللحم، لا لا، ديري شي sachet باش ما هكا ما يفزلكش اللحم تاعك، وما يديرش يعني حوايج مش ممكن تمسيه بيدك ولا هكا. ما تحطيه في الصحن ولا plan travail تاعك كيف كيف اللي جات، وتدهنيه بهذاك اللي درتيه تاع التوابل اللي درتيهم، تدهنيه مليح وتحطيه بجهة. انا درتهم الصباح والعشيه باش درتو هكا باش التوابل تخش في الدجاج وتخليه بنين. الدجاج يحب التوابل، درتو زنجبيل وتابل الدجاج هذاك، وتحب الثوم بودره، يحبوا مليح الدجاج باش يجي بنين. ديروا له الساعة هكا. من بعد نجيبو ن farci و نتاع اللحم تاعنا نتاع viande hachée، ديروا معدنوس ودبشه، درت هكا مغرف زبدة، زوج مغارف chapelure، وفلفل كحل، وفلفل كحل، هذا مكان. تابل تاع اللحم درت له شوية، باش ندير له شوية زيت ونعجنو. اللحم بغا يتعجن باش يجي مليح وخشو. اللحم كي ما يتعجنش الاولى يجي حرش، والثاني ما يجيش هكا، يجي بثول هكا ما يجيش مليح، والثاني ما يجيكش مليح. لازم انا نسيت درت التابل شوية احمر، هذاك الفلفل احمر نسيت تعاود درتو باش درتو هكا. دوك نجيبو الفخذ تاع الدجاج تاعنا نحطوه في bol، نديرو الخيوط هذوك كي شغل. نديرو هاك شغل بيت عنكبوت، هكذا نديرو بيت عنكبوتي بالخيوط هذيك. ومن بعد حنا نديرو في papier film باش يجينا الفخذ مسقم ومعدول، ماشي اسمها هكذا. ولضي شوية مليح شوية ليه، ومن بعد ديري الخيوط هذاك هكذا كما راكي تشوفي، ديريهم في papier film ويجيك احسن من نديريه في papier film. هكذا ديريه وعدي شوية، ما تضبطيش بزاف باش ما تخرجش واسمو، هي ما تخرجش. كاع درتو في papier film، كاع درتيه ما يتخرجش. كان درتيه وحده ممكن نقول لك، mais كي درتيه هكا ما يتخرجش، بصح ما تضبطيش بزاف بزاف، ما تزيدش الحشو نتاعك. ها هياكي جات ما شاء الله، يعني تشهي. تحطيها فوق الطاولة تاعك ما شاء الله، تعرفي طيبيها وتعرفي. نزيدو الثانية نفس الطريقة، نحطو الخيوط هذوك كي بيت العنكبوت، نخدموها مثل بيت العنكبوت. خيوط هاك هتفرجي هكا بيت العنكبوت، وتحطي ال papier film، وزيدي تحطي الفخذ تاعك الثاني هكا، وزيدي تحطي فيه فوقو la farce تاع الدجاج هذيك تاع ال viande hachée هذيك هكا، وشي فرماج. انا حطيت الاخرى fromage، fromage يعني ما يكونش يذوب المليح. هكذا وتربطي ولا كودا ولا كيف كي يعني مليح، باش هكا يجيك الفرماج يجي بنين. مثلثات ما عندهاش دير مثلثات، كل وحده مقدور. هاد الوقت ما يخليش الانسان يدير الحاجة الغالية، تبيع الحاجة رخيصة وما نعرف. تلقاها تشري الحاجة اليوم زي غدوه تلقاها زي هكذا. تخدمي لها هكا وتجيك باهيه ما شاء الله. ها هي كي كملناهم، ها هما ما شاء الله. من بعد نزيدو نحكمو صدر الدجاج تاعنا كنا رحيناه، العشوار تاعنا درنا له فلفل احمر وزبده زنجبيل تابل دجاج فلفل اكحل و mauve à moutarde. ها هي كي ونعجنوه مليح باش نديرو ال roulé تاعنا. تابل الدجاج بالطبع، يعني تابل الدجاج لازم يمشي مع الدجاج باش يجي بنين، يعني كي داويه برك شوية. ها هو زوج مغارف chapelure ومغرف زبدة. ها كي عجناه مليح، ها عجنو هذاك اللحم تاعنا مليح دجاج، طرف زبدة، حتى لو درتي في زرف الزيت معليش، المهم يعطيك الطعم باش يجي مليح. كي تعجنيه، اللي ما عندهاش الزبدة دير شوية زيت وتعجن مليح الدجاج تاعها. ها هو عجناه خشناه بعضه، ها هو نعجنوه باش يجي مليح ويجي طري. ومن بعد نجيبو papier film نحطو فوق طاولة العمل تاعنا، ندهنوها بشي زيت باش يعطينا الضوء هذاك الدجاج باش نقدرو نروليه. ونجيبو طرف نخبزوه هكا فوق طاولة العمل، نحطولو ثاني بنفس الطريقة لحم مفروم. ها هو هكا نحطولو شوية لحم مفروم، ها نعدلوه، نديري شوية خشين خاطر من بعد كي تروليه. ها شوية لحم مفروم عندك، نزيدو شوية فرماج. هكذا بعد نحطو شي فرماج عليه، هكذا ونروليوه. روليوه مليح هكا باش يحكم la forme تاعو ويجينا مليح، ونضوه لبعضه باش يجينا مليح. قد ما تخدميه وتروليه لداخل يجي مليح باهي هكذا. نعقدوه منه ومنه باش ما يفزدش، لازم تربطيه منه ومن هكذا. زدنا الثاني ها هو كيفاه نفس الطريقة، نخبزوه نديرو فيه ال viande hachée وشوية فرماج هكا. فرماج شيدار cheesy ولا ديري فيه باش ما هذوك هما الملاح باش ما يجيو فيه لداخل اللحم هكا. دوكا خدمنا الصدر الثاني تاع الدجاج، دوك ثاني كي نخدمو نفس الطريقة، نرحيوه ونتبلوه بالتوابل هكا، نحيو العظم هذاك زايد. نسحقوه في رمضان ان شاء الله عندنا ملحيين هكذا البنات. نحيولو هذاك شوية شحمه اللي في الدجاج ولا حاجة، خيوط تاع الدجاج هذوك ولا حاجة هكذا، ونرحيوه ها هكا. نقيوه مليح. درك تحكم كنا رحيناه ونداويه، درنا مغرفه moutarde، chapelure، توابل دجاج، تابل دجاج، زنجبيل، فلفل الكحل وملح. الانسان ينحي التعب على روحه في رمضان، صعيب الوقت، عاد الوقت ضيق، عاد الوقت يعني واحد يتعب تسويت يتعب، كتضلي نهار طول ما ديريش حاجة. الانسان ينقص شوية على روحه. هذا العمل تاع رمضان، هذو les plats يحبوا شوية اليد، يحكموا شوية اليد، كيما الكفتة، كيما ال roulé، كيما اي حاجة فرك. ها هو كلت الخاط تاع الدجاج تاعنا ما شاء الله مختومين. يعني الانسان ينحي شوية برك على روحو التعب. انا هالسنين نخدم يعني كل شيء، mais غير هذه الفخاذ هذو ال farcis ما jamais ما خدمتهمش. السلام.